فيديو الشاب رشيد حيرش قبل وفاته يهز الجزائر ويبكي الملايين، إن لله وإنا إليه راجعون. أهلا وسهلا بحضراتكم. قبل أي تفاصيل لايك للفيديو، اشتركوا وفعل الجرس من كلمة الكل عشان خاطر يوصل لكم الجديد والترند. وقبل ده كله هنصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. القصة اللي بنتكلم عنها النهاردة بدأت في مدينة برج منايل بمحافظة بومرداس في الجزائر، وهناك حصلت حادثة مأساوية هزت المجتمع الجزائري وبقيت حديث منصات التواصل الاجتماعي. الشاب الجزائري رشيد حيرش قيل إنه مات خلال بث مباشر على إحدى منصات التواصل الاجتماعي بعد صراع طويل مع الإدمان. وبحسب المتداول قيل إنه رشيد كان بيعاني من الصعوبة في الإقلاع عن تعاطي المهلوسات والمخدرات، وده دخله في حالة نفسية صعبة جدا جدا جدا. قبل ساعات قليلة من وفاته ظهر في فيديو مباشر ووجه رسالة وداع مؤثرة لأهله وأصحابه، وطلب منهم العفو والسماح وأكد على أهمية الصفح والتسامح بين الناس. والرسالة دي انتشرت بسرعة على منصات التواصل الاجتماعي وأثرت في قلوب الجزائريين والمتابعين اللي عبروا عن حزنهم وتعاطفهم. رشيد خص والدته برسالة مؤثرة وطلب رضاها ودعائها، ودي كانت من أكثر اللحظات اللي لمست الناس. رشيد كمان وجه نصيحة للشباب إن هم يبعدوا عن الطريق الغلط ويتمسكوا بالقيم الدينية والأخلاق وما ينجرفوش وراء المخدرات. الحادثة دي فتحت نقاش واسع في الجزائر وعلى السوشيال ميديا عن خطورة الإدمان وعن أهمية الدعم النفسي والاجتماعي لأي شخص يحتاج دعم. خبراء كتير أكدوا إن هو لازم يكون في مراكز متخصصة لعلاج الإدمان وحملات توعية في المدارس والجامعات وتشجيع أي شخص إن هو يتكلم عن مشاكله النفسية من غير خوف أو خجل. كمان الخبراء شددوا إن هو نشر تفاصيل دقيقة أو إعادة تداول الفيديوهات التي بتعرض لحظات حساسة زي مقاطع الوداع أو المشاهد اللي فيها معاناة نفسية بيكون له آثار سلبية على الناس. عشان كده لازم يكون التركيز على نشر التوعية والوقاية وتوجيه رسالة إيجابية تحفز على الأمل والدعم بدل إعادة نشر مشاهد أو تفاصيل بتزيد من الألم وتسبب ضرر. القصة دي مش مجرد خبر، ده جرس إنذار لكل الناس ولينا كلنا. الإدمان مش بس بيأثر على صحة الإنسان لكنه كمان بيأثر على نفسيته وبيخليه يفقد الأمل. لازم نكسر حاجز الصمت حوالين الصحة النفسية ونتكلم ونطلب المساعدة من غير خجل. المجتمع كله لازم يكون سند ودعم لأي شخص محتاج مساعدة. في النهاية أحب أوجه رسالة لحضراتكم ولكل حد بيسمعني: مفيش مشكلة من غير حل، مفيش أزمة تستاهل إننا نضر نفسنا أو نفقد حياتنا بسببها. الحياة تستحق إن احنا نعيشها ونحافظ عليها مهما كانت الظروف ومهما كانت الصعوبات والضغط. كل حاجة ليها حل، وبعدين الأمل في ربنا بيبقى كبير جدا. لحد كده بيكون انتهى الفيديو مع حضراتكم، ومع السلامة.